بركة الله. غادي المهم البنات، انا الزبدة ما غاديش نديرها كامله، تقريبا جوج ديال الكبار ولا نص البنات ديال هادي، تقريبا ما يعادل جوج معالق كبار عامرين بحال. صافي، صافي البنات، غادي ندير واحد رشه ديال الملح، واحد شوية ديال الملحة تقريبا هكا. درتو غنحطو هنا. صافي البنات، غادي ندير تقريبا واحد كاس ونص ديال السكر سنيده، حيتاش هادي ما غاديش نعاود ندير فيها الحلاوة، غادي نزينها بشوية ديال كاس ونصف ديال السكر و غادي ندير البنات وحده البنات بزهره البرتقال وحده عادية، وانتم اللي متوفر عندكم البنات ديروها. صافي صافي البنات، خويتهم بجوج كتشوفوا. صافي دابا غادي نخلط هادو، كندوب هذيك الزبدة مع السنيده مزيان البنات، بسم الله. المهم البنات غندوبها مزيان ونرجع معكم. المهم سمحوا لي البنات سحالني واش كنصور. المهم البنات من بعد ما خلطت هذاك سميتو مزيان، ضفت البنات جوج ديال البيضات كيف ما كتشوفوا، ضفت البنات غير جوج. نتوما البنات الا بغيتو ديروا quantité كثيرة زيدوا الزبدة، زيدوا البيض. المهم صافي غادي نخلط مزيان البنات. المهم غنخلط مزيان البنات ونرجع معكم. صافي البنات غادي نضيف كاس ديال الزيت كيف كتشوفوا. المهم الزبدة يا البنات حاولوا انكم تخرجوها قبل البنات باش ما تجيكمش الصراحة، ما تعذبكمش ملي تبغوا تخلطوا، زعما ما تشدلكمش الوقت بزاف. صافي البنات غادي نخلط مزيان هاد الزبيته ونرجع معكم. المهم البنات هنايا خديت واحد الكاس ولا واحد نص كاس البنات، ضفت ليه 3 ديال المعالق ديال القهوة، معلقه البنات صغار، 3 ديال المعالق ديال القهوة سريعة الذوبان. الا ما عندكمش البنات هاد سريعة ديال الذوبان تقدروا ديروها غير العادية. صافي غنخلطها مزيان تذوب ونخويها هي البنات. صافي نضيفها مع هذا الخليط، بسم الله. تتجي الصراحة مع القهوة زوينة، تتجي الصراحة هاد الحلوة غزاله يا البنات. صافي دابا راني ضفت البنات هاد، ضفت تقريبا السوائل البنات كاملين. دابا غادي ندوز ان شاء الله للنواشف، نخلط مزيان ونرجع معكم على بركة الله ونكمل معكم البنات. المهم هنايا عندي واحد الفلون ديال الشوكولاتة البنات، غادي نضيف غير هاد واحد كما كتشوفوا، راه حليت ليه هادي ديالو، حليت ليه الجوا، غادي نضيف غير واحد. نتوما البنات بغيتو تضيفوه ضيفوه، ما بغيتوش تضيفوه ما تضيفوش، ولكن كيعطي واحد البنه وواحد الهشاشه في هاد الحلوة راه ما يمكنش البنات. المهم نديرو مزيان نرجع معكم ناري على الريحة. صافي البنات غادي نضيف كدره ديال الكاكاو، غادي نضيف المعلقة الاولى وغادي نخلط حتى نشوف الا حصلت على هذيك الكحوليه اللي بغيت، ولا كانت البنات خاصني غادي نقول لكم زدت. المهم دابا حاليا ضفت معلقه وحده عامرة. المهم البنات غربلوها نتوما. المهم غنخلط البنات مزيان ونرجع معكم. صافي البنات زدت البنات واحد نص معلقه. دابا البنات غادي نضيف النشا باش البنات تعشاش ليا هاد الحليوه ديالي. غادي نضيف تقريبا 2 معالق يكونوا عامرين. نحمر هادي نزيدها واحد شوي باش تكمل ليا 2 معالق عامرين. صافي غادي نخلط البنات. صافي البنات غادي يبقى ليا غير الدقيق ولا الخمارات. صافي البنات غنمشي نجيب الدقيق باش نكمل ان شاء الله الخليط ديالي. المهم البنات وليت زدت معلقه الثالثة ديال النشا. المهم صافي البنات غادي نبدا نضيف الدقيق. المهم الدقيق البنات على حسب، صراحة ما كنعرفش ندير العبار ديال الدقيق. المهم كنعرف ان العجينة تجمعت ليا. صافي البنات صافي تنعرفها راه مزيانه. المهم بالنسبة للخميره البنات ديال الحلوة، انا عندي البنات هنايا معلقه ما عمراش، هي البنات شاصيه ديال الخميره، يعني 8 غرام ديال الخميره ديال الحلوة. صافي البنات غادي نبدا ان شاء الله نخلط المكونات. بسم الله. المهم البنات الدقيق ما تخوش في خطره وحده، حاولوا انكم تبقاو تخوغوا بشوية بشوية باش ما تبقاوش خاويين وتقصح ليكم العجينة. تتجي البنات غزاله، عرفتي ريحتها راه ما يمكنش، ريحه القهوة مع ريحه الفلون، ريحتها فنه يا البنات. المهم نزيد دقيق. صافي البنات المهم غادي نكملها ونرجع معكم. شوفوا ها هي. المهم هذه البنات خصها تكون واحد شوية، شوفوا صباعي كي ولاو. المهم خصها تكون واحد شوية البنات رطبه بزاف. صافي دابا غادي نخليها بما نجمع هاد الروينه هادي ونغسل هاد المعينات هادو ونصافي البنات نرجع ان شاء الله باش نوريكم الشكل اللي غادي ندير في هاد الحليوه. ندير ليها السلفون ونخليها بما نجي. خليكم البنات معايا ما تمشوا. صافي البنات المهم وجدت الصينية ديالي غادي ندير فيها هاد الحلوة. ودابا البنات غادي نبدا بشوية بشوية ان شاء الله نوريكم الشكل ديال الحلوة اللي غادي نصاوب. غادي نكبرها واحد شوية حيت البنات فيها خميره غادي تزيد تخمر. المهم الحلوة اللي غادي ندير ساهله، غادي ندير البنات كويره وغادي نحرب لها واحد شوية بحال هكا. غادي نشد اي عود عندي غادي ندير لها بحال هكا، غنديرها البنات على شكل قهوة، تجي الصراحة غزاله. هانتوما البنات صافي غادي نكمل على هكا. غادي نبدا نحط ان شاء الله في هنايا، نصاوب معكم واحدة اخرى شوفوها البنات. تندورها عادي ياك، هذه مدورة عادية وتندير ليها بحال هكا شوية البنات بحال هكا. تنجيب العود ولا اي حاجة عندكم وتندير ليها بحال هكا. ها هي صافي. نعاود ندير معكم البنات اخر وحده، تندور بحال هكا عادية وتندير ليها بحال هكا بحال هكا. وتندير هكا تنحلها واحد شوية بحال هكا. صافي البنات غادي نكمل على هذا الشكل. ان شاء الله البنات نكملها نرجع معاكم. المهم البنات ها هو الشكل. دابا البنات راه الدجاج على الفران، دابا غادي نديرها ان شاء الله ونرتب البنات نرجع معكم باش نكمل انا وياكم الشكل ديال الحلوة. الحلوة ديالي تتجي البنات على هذا الشكل، شكل قهيوه كيف قلت لكم، تتجي الصراحة زوينة. دابا البنات راه صافي خليتها تبردات. البنات غادي نزوقها غير بالشوكولاط، يعني ما غاديش ندير لها شي حاجة. المهم هنا راه déjà الشوكولاط يذوب في الفران، نجبدو يا البنات بحال هكا كما كتشوفوا. غادي نزيدو واحد شوية ديال الزبيده باش يدير ليا شوية. طريقه ساهله هاد الحلوة الصراحة دغيا كتوجد. ندير شوية الزيت تقريبا شوية غلاقه ونص بحال هكا. صافي كيف كتشوفوا. وصافي البنات غادي نخلط مزيان مزيان هاد الزبيته والشوكولاط باش تعطيني هذيك la brillance. المهم البنات انا كيف شفتوني بديت. المهم غادي ناخذ، غادي ندير البنات الشوكولاط غير من الفوق، غادي نغطسو بحال هكا، غادي نحيد هذوك الزوائد هكا. وها هي البنات كتجي بحال هكذا، صراحة زوينة زوينة، جربوها يا البنات كتجي فنه. هانتوما كيف كتشوفوا الضوء كتطلق ديال الشكل القهوة تيجي غزال. المهم غادي نعاود معكم شي وحدين. حاولوا البنات تنقصوا منها هذاك الشكلاط، حيت انا ما بغيتش الشكلاط يكون فيها كثير. هكا الديكور الفوق درت غير الفوق البنات كيف كتشوفوا، عطينا هذيك la brillance وصافي. صافي البنات غادي نبقى بحال هكا ان شاء الله حتى نكمل ونرجع معكم. نتوما البنات ها المهم البنات غنكملها ونرجع معكم. ها هي الحلوة ديالي كيف كتشوفوا، جات الصراحة غزاله ما شاء الله، هشيشه يا البنات مع هذيك اللي درت ليها. المهم البنات خويت عليها صوص كراميل، صراحة كتجي فنه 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 ب sauce caramel، كتعطي ديك البنه غزاله. من بعد البنات تنشف ليا الشكلاط، عاد درت عليه هذيك sauce caramel. المهم شفتوا البنات كي كتجي فنه. المهم البنات ها هي حلوتي كيف كتجي الصراحة شهوة منها. جربوها عافاكم وردوا عليا وقولوا لي كيف جاتكم حلوتي ديال القهوة. المهم البنات كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ان هاد الحلوة تنال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا البنات ب les likes، واللي مازال ما تابوناش عندي في القناة بلي مرحبا بك في القناة ديالي، فضلا وليس امرا، وتهلاو في راسكم حتى شي فيديو جديد. شوفوا البنات تبارك عامرين بالشوكولاته. bye bye عليكم.